يا بعد العافية ايش خير ايش تلوجين وجعت قلوبنا وبس الله يستر. يوم ثغر اللي ما بطل دلي اللور ايش عجب الحكاية منك قوة تنجر. يما المالئم من ضحكته يخاف وجه البيت قبل وجوهنا اصفر. اذا مو شفي شيل بيتنا نتيه تروح امي يحس ببيتهم بر. وعنك ارد اسولف بالحكي الجاي بلك الله على وصفك قلبي يقدر. الشمس شنه الشمس من مغرب تنام فنها تقلد امو ليلة تسهر. وشنه القاع تفتر مرة باليوم وام من الصبح لليل تفتر. ركض قضت عمرها لهذا والذاك وهسه احنا النفس ما عاد تقدر.